نمو ديمغرافي وحضري متسارع تشهد الحاضرة المتروبولية الدار البيضاء، وهي تحظى بالاهتمام والرعاية المولوية الدائمة بهدف جعلها فضاء جذابا للعيش والتواصل والازدهار والترفيه. رعاية ملكية تترجم على أرض الواقع ميدانيا من خلال التنزيل الفعلي لمخطط تنمية الدار البيضاء الكبرى، الذي ينبني على رؤية استراتيجية تجعل العنصر البشري في صلب ومحور اهتماماته. مخطط جاء تنفيذا للتوجيهات الملكية السامية الرامية إلى النهوض بالجيل الجديد من مدن المملكة، والذي يرتكز على 4 محاور استراتيجية تتعلق بتحسين ظروف عيش الساكنة وتعزيز الحركية على مستوى الجهة وتعزيز الجاذبية الاقتصادية لجهات الدار البيضاء، القلب النابض للاقتصاد الوطني، وتكريس مكانة الجهة كوجهة وطنية ودولية للتجارة والترفيه وفضاء لاستقبال التظاهرات الكبرى. وضمن المخطط المندمج لتنمية جهة الدار البيضاء الكبرى الممتد ما بين 2015-2020، أعطى صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله الانطلاقة لتنفيذ برنامج تأهيل المحاور الطرقية لقطب الرحمة دار بوعزة أولاد عزوز، والرامي إلى مواكبة النمو الديمغرافي والحضري الذي تشهده جهة الدار البيضاء الكبرى وتحسين إطار عيش ساكنتها. مشروع مهيكل جديد يشكل آلية ملائمة لتعزيز التأهيل الحضري والبنيات التحتية بالمنطقة ومواكبة النمو الديمغرافي الذي تشهده الجهة، وبالتالي الإسهام في توفير تجهيزات أساسية ذات مواصفات عصرية لفائدة ساكنة المنطقة. وسيمول البرنامج من طرف المنعشين العقاريين العاملين بهذه المنطقة، وتتألف مجموعة ذات النفع الاقتصادي الرحمة التي أحدثت في 13 يونيو 2013 من المنعشين العقاريين الرئيسيين العاملين بقطب الرحمة دار بوعزة ولاد عزوز، تجسيدا لمبدأ المقاولة المواطنة. وبهذه المناسبة ألقى وزير الداخلية السيد محمد حصاد الكلمة التالية بين يدي صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم سيدي عزك الله، تنفيذا للتعليمات الملكية السامية تم وضع مخطط لتنمية مدينة الدار البيضاء 2015-2020 الذي قدم بين يدي جلالتكم الكريمتين يوم الجمعة 26 شتنبر الماضي. وقد تم إعداد هذا المخطط في إطار مقاربة تشاركية شمولية انخرطت فيه جميع الفعاليات لمدينة الدار البيضاء. وبهذه المناسبة تم التوقيع يا مولاي أمام أنظار جلالتكم على 10 اتفاقيات خصصت لها اعتمادات تناهز 33 مليار درهم مرصودة أساساً من التمويل العمومي، إلا أن إنجاز البنيات التحتية اللازمة من طرق وشبكات للماء والكهرباء وتطهير السائل، خاصة لمواكبة الأقطاب الحضرية الجديدة، حتمت على الجماعات الترابية ومصالح الدولة ابتكار سبل جديدة للتمويل كعقد شراكات بين القطاع العام والخاص بغية تخفيف العبء على المالية العمومية. وقد تبلورت هذه الشراكة يا مولاي بمناسبة إحداث القطب الحضري الجديد الرحمة الذي حظي بشرف وضع لبناته الأولى من طرف جلالتكم في إطار مشاريع إعادة إسكان قاطني دور الصفيح بجهة الدار البيضاء الكبرى. وقد عرف هذا القطب يا مولاي نمواً سريعاً بفضل عنايتكم الموصولة وحرص جلالتكم على إعطاء انطلاقة مشاريع تخص السكن الاجتماعي بهذا القطب وتأهيله بالمرافق العمومية الضرورية لتحسين جودة نمط عيش ساكنته. ومن أجل إحداث وتطوير البنية التحتية بهذا القطب فقد تم إحداث مجموعة ذات النفع الاقتصادي مكونة من 26 منعشاً عقارياً سيساهمون بما يناهز 400 مليون درهم لتطوير وتحديث شبكة الطرق التي تربط هذا القطب بباقي أحياء مدينة الدار البيضاء لتسهيل تنقل الساكنة وتيسير ظروف عيشهم. وستنجز هذه الأوراش شركة عمومية إدماج السكن، وستعطى أشغال الانطلاقة هذه الأشغال خلال الأيام القليلة المقبلة.
وستتم يا مولاي عمليات تشاركية أخرى بين القطاعين العام والخاص بمناسبة إنجاز أقطاب عمرانية جديدة وفقا لتوجهات المخطط المديري للتهيئة العمرانية للدار البيضاء كالمدينة الجديدة زناتة والمنطقة الحضرية الجديدة الهرويين والقطب الحضري النصر بمنطقة ولد صالح. مولاي صاحب الجلالة، إن ساكنة مدينة الدار البيضاء وهيئاتها المنتخبة والسلطات الإدارية لممتنون لجلالتكم على الرعاية الملكية السامية والاهتمام الكريم والحرص الدائم لجلالتكم على النهوض بأوضاع هذه المدينة الكبرى لجعلها في مصاف الأقطاب الحضرية العالمية لتطلع بدورها الريادي كقاطرة للاقتصاد الوطني. وفقنا الله جميعا حتى نكون في مستوى تطلعات جلالتكم، والله يبارك من سيدي. برنامج تأهيل المحاور الطرقية لقطب الرحمة دار بوعزة ولد عزوز الممتدة على مسافة 54.7 كيلومتر خصص لإنجاز غلاف مالي بقيمة 400 مليون درهم. برنامج مهيكل جديد يتوخى تحقيق أهداف استراتيجية تروم جعل جهة الدار البيضاء ومراكزها منطقة جاذبة للعيش وتكريس موقعها كمجال تنافسي وجذاب للاستثمار، وذلك من خلال دعم التنمية الترابية المستدامة القروية والحضرية وتقوية التنافسية الجهوية وإنعاش التراب وإطلاق مناطق جديدة للأنشطة، وكذا دعم بعض المشاريع الصناعية والقطاعية ذات الوقع الكبير على الساكنة المحلية. ويروم برنامج تأهيل المحاور الطرقية لقطب الرحمة دار بوعزة ولد عزوز توسعة الطريق الإقليمية رقم 3014 الرابطة بين الحي الحسني ومقبرة الرحمة، والرابطة بين مقبرة الرحمة والطريق الإقليمية 3001، والطريق الوطني رقم 1 بين لساسفة وإقليم برشيد، والطريقة الجهوية 320 الرابطة بين الحي الحسني وحدود إقليم برشيد. كما يشمل هذا المشروع توسعة الطريق الإقليمية 3003 الرابطة بين الطريق الجهوية 320 والطريق الوطني رقم 1، وتهيئة الطريق الإقليمية 3018 الرابطة بين الحي الحسني والطريق الإقليمية رقم 3003، بالإضافة إلى إنجاز الطريق البانورامية الرابطة بين الحي الحسني والطريق الإقليمية رقم 3003 علاوة على إحداث المدارات اللازمة وتعزيز شبكة الإنارة العمومية. برنامج طموح سيمكن قطب الرحمة دار بوعزة ولد عزوز من التوفر على منظومة حضرية مندمجة يشكل ترجمة وتجسيدا بليغا للشراكة بين القطاعين العام والخاص، على اعتبار أنه سينجز من طرف مجموعة النفع الاقتصادي الرحمة التي تتألف من المنعشين العقاريين الرئيسيين العاملين بالمنطقة المستهدفة، علما بأن هذه الشراكة تعد أول تجربة من نوعها على الصعيد الوطني في مجال تنفيذ مشاريع بنيوية من هذا القبيل. ويعكس إطلاق صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله لهذا البرنامج الواعد حرص جلالته الراسخ على تمكين مختلف مدن المملكة من بنيات تحتية متينة ومشهد حضري متناغم وجذاب، بما يمكن من مواكبة التنمية الاقتصادية والاجتماعية التي تشهدها المملكة في العديد من المجالات. كما يجسد هذا البرنامج الجديد الذي يعد جزءا من المخطط المندمج لتنمية جهة الدار البيضاء الكبرى عزم جلالة الملك حفظه الله الراسخ على الوقوف عن قرب على مسلسل التأهيل الحضري لمدينة الدار البيضاء وجهتها، والرامي إلى تزويدها ببنيات تحتية عصرية وتجهيزات أساسية تليق بمكانتها كعاصمة اقتصادية ومالية للمملكة. وبفضل الرعاية الملكية الدائمة تتحول مدينة الدار البيضاء إلى قطب حضري يحقق باستمرار التنمية البشرية المستدامة والمتوازنة في مغرب الحداثة والتطور، تنمية تؤمن المرافق الفعالة وخدمات القرب الأساسية وتستجيب لتحديات العمران والإسكان والتنقل والبيئة.